بفصل الشتاء كتير بصير جعبالنا ناكل أكل زيادة بالليل، وبتنتشر أكلات شتوية الناس بتحبها كتير وبتحب دائما ندخلها بالأكل تبعها، وإذا كانت كوجبة أو في ناس بتتسلى عليهم بالليل. ما تنسوا تسمعوا الفيديو اللي حكيت لكم عنه إنه أغلبية أكلنا العاطفي وجوع العاطفي هو عبارة عن زهق، فإحنا الأساس إنه بنعبي وقت الفراغ تبعنا والزهق تبعنا بإشي ما له خص بالأكل. بعدين وتشيك مع الهنجر كيوز تبعونا وفعلا إحنا جوعانين ولا لا، ووقت الأكل ولا لا، بدل ما أقرر إنه أنا هل بقدر أدخل هاي الأشياء اللي حنحكي عنها اليوم من ضمن نظامي الغذائي تبعي ولا لا. هلا بفصل الشتاء كتير في ناس بتحب تشرب شوربة عدس، وذا وجبة أو سناك. نزلت الذرة ونزل الشمندر ونزلت الكستنة ونزلت البطاطا الحلوة والسحلب. فرح نحكي عن هدول شوي بالتفصيل، أقول لكم كل حصة منها قديش فيها سعرات حرارية وكيف ممكن تاخدوها عشان تحطوها من ضمن نظامكم الغذائي. خلينا نبلش بشوربة العدس. فكاسة واحدة من شوربة العدس يعني تقريبا 200 ملي، معمولة بشوية زيت زيتون، فيها تقريبا 120-130 سعر حراري، فيها 4.5 جرام بروتين، فيها 15 جرام نشويات، فيها 6 جرام ألياف، وفيها تقريبا 6 جرام كمان دهون. هذه 200 ملي من شوربة العدس، مش كتير تقيلة، شوي تكون خفيفة ومعمولة بشوية زيت زيتون. هذا عشان تعرفوا قديش فيها سعرات حرارية تاخدوها من ضمن السناك تبعتكم أو تحطوها من ضمن الوجبات تبعكم. الإشي الثاني اللي بنحب ناكله كتير كلياتنا اللي هو الذرة. 100 جرام من الذرة يعني تقريبا وحدة حجمها وسط، فيها 86 سعر حراري، فيها 2.5 تقريبا جرام بروتين، فيها 19 جرام نشويات و2 جرام ألياف وجرام بس واحد من الدهون. فأنا عادة بس أحط ذرة للناس أو نحسبها، يا بتقيموها بدل حبتين فواكه، يا بتقيموها بدل رغيف الخبز اللي ممكن تاكلوه، أو بتقدروا تاخدوها بدل عشاء وتزيدوا كمية بروتين معها عشان تشبعكم كتير. كستنة ما تنسوا إنه الكستنة هي من مجموعة الدهون، هي من المكسرات، هي مش من الفواكه. فكيف ممكن ندخل الكستنة من ضمن نظامنا الغذائي وشو قد فيها سعرات؟ الكستنة 100 جرام يعني من غير القشر، مقشرة ومخلصة أو مشوية ومخلصة، فيها 245 سعر حراري. فأنتم ما تستقلوا بالكستنة، الكستنة ما شاء الله يعني غنية كتير بالسعرات الحرارية. ليش؟ لأنها فيها 2 جرام دهون، فيها 53 جرام نشويات. فديروا بالكم الكستنة من المكسرات اللي فيها نشويات أصلا كتير عالية، فما بنحسبها كمان مش مناسبة مثلا للكيتو، لأن هي في مكسرات ولكن نشوياتها جدا عالية. فيها 3 جرام بروتين، وزي ما حكينا 53 جرام نشويات، فيها 5 جرام ألياف، وفيها 2 جرام فقط من الدهون. نحكي عن الشمندر. الشمندر مش من الخضار، الشمندر هو من الفواكه. ليش؟ لأن الشمندر هو سكر وبنستخرج منه بعض أنواع السكر. فالشمندر بس نزيده على السلطة أو نعملها سلطة شمندر، هي ما تغيرت مكوناتها، لساتها نشويات، لساتها سكر. فكل حبة صغيرة أو ميديوم سايز من الشمندر بنقيمها بدل حبة من حباتنا الفواكه أو بدل حصة من حصتنا النشويات، لأنها الميديوم سايز فيها تقريبا 85 سعر حراري. السحلب، مين منا ما بحب السحلب بالشتاء؟ حكيت كتير عن الحليب والسحلب اللي بنشتريه من برا. في اماكن كتير، انا كتير صراحه مبسوطه على هذا الموضوع، انه صاروا اماكن بيعملوا لك السحلب مش بالحليب البقري. انا ضد الحليب البقري لدراسات كتيره، انا مع بدائل الحليب، حليب جوز الهند او حليب اللوز. فتقدروا تعملوا انتم سحلب بالبيت، بس تعملوا حليب جوز الهند. احنا اصلا اوريدي بنحط عليه جوز هند فوقيه، فلما تعملوه بحليب جوز الهند عن جد كتير زاكي. فبنغلي حليب جوز الهند بيكون غير منكه وغير محلى، وبنزيد عليه عادي البهارات تبعون السحلب، وبنزيد عليه معلقه صغيره نشا وبتحركوه فبجمد كتير. بعدين بتصيروا تزينوه شوية قرفة، مكسرات بس كمية قليلة، أو من ضمن المكسرات وجوز الهند بتحطوهم بالكمية المسموحة لإلكم من ضمن المكسرات المسموحة لهداك اليوم من ضمن السعرات الحرارية. فكاسة السحلب من غير مكسرات إيش بده يكون فيها؟ اللي هي قد كاسة الحليب جوز الهند، فيه تقريبا من 60 ل 80 سعر حراري، معلقة النشا الصغيرة بتزيدوا تقريبا 20 سعر حراري. والمكسرات إذا حطيتوا بس قرفة ما زدتوا هيك سعرات حرارية، إذا زدتوا شوية مكسرات ممكن تصير up to 200 سعر حراري، أو ممكن من 100 ل 200 سعر حراري حسب قديش انتوا زدتوا عليها مكسرات. فهي بنقدر ناخدها كسناك، في ناس يقدروا ياخدوها برضه كعشاء. فهدول من أكثر الأسئلة الناس بتفكرهم إنهم سناكس ونقدر ناخدهم زي الهواء. هم مفيدين كتير، ذكيين كتير، بنقدر ندخلهم من ضمن نظامنا الغذائي من غير ما يصير في عنا زيادة بالسعرات الحرارية.